أفغان أمغناوة مسناوة مزلاي سون اللي دو السوين قمقو قارني قرانا دون مون زيسنا تيلي تنفقان جارن تزدايين تينا مونينا تكاي أتغاوسة قامان تثقنا ستاتي سنيات أم صوادا نقارو فقان دويادا نخداك تقراوينا تينا مونينا يخصي فقانا ذي كلز كراو سكينة تفايا ذي السهني مسانو صوادا الصوام ويزدارا تيسو فغتو تلايت هيغانيانو نقراو زيت دوغامينا تميتاري سيفسوس نوم صوادا نقريو دانا أقومادا لويديس نتدر لانو قار نقوز يفضن تتلايت ديس نوغر لان سكيل سديس نور لينا مامش سفال تتلايين إستلا تتلايتي غانا زورا تتلايين قاح المايمي يبدو والجاري قدود نديو دانا اكتديتا داني زيرتي مرالوتين ني سقسيت نادا قيمة كدنخ قوم زوارو إن ربيك صورتنا الروم قليتي السمراوت سنات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. أميانا تتلايين تنقال تاختي اللي تنربيت تزمر تنسى ختوكياك ماكراك ماني كراك ملميكرا أزلايني مسال قزلاين تتلايين زداثون كين مسن نخنو خسوفرا ما شمشاش كان قزلاين تتلايين دفيراس أشكون نمس تتلايين السنتين دفيرون كياك سوات نوح خسوفرا تسني لسات قايا تمسانت تاويت تقدزراوت نتو تلايين تنفقانين دات تزراوت نينا مازن سادت نفاليت نسا ختماسات توبضوني مسانت تتلايين ومضالة سنو بشنقي زوران سنقون قارو شين تاوناغ تاني زوران تتلايين أمو تتلايين تسامين نينتي تتلايين طوندن غرسامة من بيسنو أخسو فراه سفرون تقون قرانا ماسا تمناطني إثيوبيا زوجة تسني لستساميت تبدو خسينة تساميت تينو نقر تساميتينو غلوي تساميتينو نقر ديستو تلايين انت مورتنتيني غزران العراق أم تسوماريت تشوريت التكاديت تساميتينو غلوي ديس توكتن تتلايين أم تتلاي تعموريت إلا نقوغا من الشام توسنك تاسو تيسين أزدات نتلاليت تواب درقسو قامني مصرين دي قاديين تتلاي تغاريتيت انت تتلاي تنيك نعانيين يزدغنك فلسطينك تمنات نغاريت ثاني لان سوريا تتلايتك نعانيت تتلايتات فازك تتلايت وغاريتيز ديستوك تنتين تاليون تيفينيقييني زي السوالني قدودني زدغن كيف تاسني اللبنانيين سفال تتلايتات قوسو قاساني يفضل نسموستي ماضا زدات نتلاليت فازك تتلايتات الطاسن تتلاييني ضنين عم تاعي بريتي زي السوال نودين التابيوني قيتة تدموتي تضياضن تتلاي تراميت ثقبور شيغان تتلاي تادت سفرو قون قرانا ماسد في روطون تمن كودة خيمينيت تتلاي تعرابت ديس تعرابتين ظلمضتين تاليوني قوتني قفغنزيس اللان تتلايين ضنين يقول فنك ثرابوت تتلايين تسامين
أم تشحاريت تمهاريت تبد حاريت سقطريت توتلايين تحامين أني هنتي توتلايين طوندن تغير حامم ميسن نوع سفرة دي ستوكتان توتلايين نقدود نفريقيين زوند توتلايت مازيغت توتلايت زي السوال لي مازيغني مزداغي مزوران تمورتني زلمضني افريقيا ثقبور شي كان توتلايت هذا شكوناني مازال ما صغر سوكار مراو يفضل نو سوكاس هاد تول تدرى لدودخ توتلايت نوبيت توتلايتاني نوبيني سودانيين انت تازك توتلايين تيم طلالين ماشا سون السوال نزيس مدن يتمازير الدين توتلايت مصري تقبورت توسنس توتلايت هيروغليفيت غرسي سكين توقنس ونغنين زقان سيني قلني نفقان تيني مدار اللانا توتلاييني ضنيني قد فنك ترابوت توتلايين تحامين ام تتشاضي تاموتيت توتلايين تيافاتين نينتي توتلاييني طوندن تغريافي تمامي سنو خسو فرادي سنتا الطاسن توتلايين ام توتلايين تيلاتينين توتلايتيني روميني زيس فرنشيغان توتلايين ام تا انجليزي تا فرانسيس تا ايطالي تا دياضن توتلايين تيسلافين دوان غالتك شي كانت مناضين قون قرن اوروبا دروسيا لانا شي كان توتلايين ضنيني قود فنك ترابوت توتلايين تيافاتين ام تصبليوني تا كوري تا كردي تا تركي تا منغولي تا شيني تا جوبوني تا دياضن عدان وساني دي سنتلا ماستينين 4 ماس توتلايت عرب تتقا توتلايت ما تنقاح توتلايين ضربعتي 2 تينين ماس تقا توتلايت نسورتوت ايولا يتغيما خاص دوا ولا دوريقاتيت قاحي والي وناد فغنزي توين قمت نتويا تعراب تيرانا ترى زور نغزور تيلي تقع غير وعرابن نسن كني ماس نوسد تقي جزور ما شاربي وريني شاد ماس تلاتو تلايت زغورات نقاح والسيون إنما سيبدو والسيون هاد توتلايين ادلايتي تران ختوين قمتانا زقالت انتي اللي تنتوتلايتي مات لانتافتك صورة نهودا قلايتي ستيميديت تام دمراوي دي سينا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين ربي قبضوني واليون السنقاح والسيون ايو خاسا منادين ضربيك السن قيمة قلمان